واقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا الساعة الحلوين المتابعين الجميلين الرائعين. اليوم في special، شوفونا اللي شوفوا اللي شوفونا على النيسان. هذا اليوم special حق هل النياسين، بنجرب نياسين. بجرب المواتر كلها شكلي. الليلة شوفوا النيسان هذا، يا سلام، دمار شامل، دمار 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 شامل، ما في حيل النيسان والله، شيء من الاخر. عندنا هني مواتر وعندنا خريطة المفروض انها تكون، خلينا نجرب البيك اب لحظة. الليلة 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 ما نبي فلوك. الليلة الليلة، وعندنا النيسان اللي بعده. شو الحين زي العقر راوكم النياسين. هاي حلقة ال 500 like ها. شوفوا النيسان، يا حلول النيسان، ان شاء الله ما يخلص بترولهم من واحد. هذا special. الليلة دواير البيض، ما اسمع التور ويرد بعد. لا ما بخرب عليكم، ما بخرب عليكم، ما بخرب عليكم، ما بسمعكم الحين. خلينا نرجع لنيساننا ونجرب. يا مرحبا الساعة، احلى متابعين ومشاهدين، يا مرحبا مليون. خلينا نجرب النياسين اليوم، تقطيع اليوم ما في. هاي لعبة MudRunner، انا اذكر كذا حد قال مسكين افا يا النيسان. شوفوا بنمشي كله في الطريق وبشوف اي سيارة تمشي اكثر. اي موديل نيسان، ما في صوت توربو، ما في شيء، ما في حماس. الليلة هذا 4.2 كربريتر صح؟ بس الاخضر ما له حل والله، والله الاخضر ما له حل. جميل، هلا ابوي هلا. انا محتاج ادور لي خريطة يكون فيها. خلينا نشوف على الشارع كيف. ايش ذاك الزود والله، اسمع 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 اسمع. هاي ابوي وين نقطع، وين نبدا نقطع؟ سيده، يلا سيده. السلام. اسمع، لا الحين مش متحمس حق هاي. ايوه هذا الطريق شكله يودي في 60 داهية. خلينا نشوف الخريطة. انا برا على الخريطة، بلف يسار. تعرفون شو؟ لا بعدني في نفس الخريطة صح. ابى احفظ الطريق لاني بجيب كل النياسين نفس المكان. بحاول اشوف كم النيسان يوصل والوين. حليله النيسان حليله. بعدين يمكن اتحدى الشباب في النياسين، شو رايكم؟ لا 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 لا، تو بدينا تو بدينا والله. والله اذا غرست هني بخليك بروح ادور دقه عليك انا. اسمع اسمع، بحاول انا اساعدك. تعال كفو كفو والله ذيب. والله شوفوا النيسان ما في حيله الصراحة. ادري في حد الحين بيطلع لي في ال comment وين التويوتا وين، والله يبغى لنا حلقة تويوتا. شوف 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 شوف، والله انك والله القديم اشوفه حلو صدقون، بعده يعني جميل جدا. حتى اللي اشتغل عليه الصراحة يعني ما قصر. شوفوا اوب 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 اوب، في طيحه هني ما بينكسر، هذا ما ينكسر يا حبيبي. ادخل يمين اخاف اضيع. اوب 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 يعترض كفو. هنا درب ما توطاه الاقدام. تعال. اوه شو اخباركم علومكم في هاي اللحظة؟ طبعا لازم نحل حمد شغال. واحد تعال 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 تعال، لحظة لحظة، خليني اطلع خليني اطلع، ما ابغى، بعدني بعدني بعدني، ما مليت هنا. Dangerous water level يا حبيبي، تستهبل. خلينا نلف يمين، مشكلة يمين الحصان مسكتني. والله احسها صغيرة حرام. اقول لكم خلينا نسير بالبكب. نقدر نطلعه؟ ايوه تعال يا ولد، تعال تعال تعال، خلينا نصير نفزع له. انت شكلك وحش. اسمع اسمع التوربو هذا الحين يمدك حق حد من الشباب يقول له افزع لي. اسمع التوربو طول الدرب. الليلة شوف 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 العداد القديم، شوف هذا ما حرك والله. بيجيب العيد شكله، كان في ظهر اكثر من اللازم. انا يا حبيبي والله مليت منه قبل ابدا. وش رايكم؟ والله خفيف ها. شوف الحوض الومنيوم، فكرة حلوة. واحد يشيل النيسان بكب ويخففه مرة اخر شيء. والله تبون صدق شكله ما بيوصل مكان يا جماعة. لا الصوت هذا مش صوت طور. يستهبل. بنصير نفسه حق ذاك يسوي نقلص اصلا حجمي. انا اقول الحين ليش ما تخبروني؟ hand brake انا مستهبلنا. مع كربون كربن متعنا. نطلع كربونك الحين. الحين بنصير سيده. wow حق النيسان. ول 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 خذنا يسار هنا. لا لا بس كفو عليه الصراحة. خلنا بندفلوك. single single single. هذا شكله مال single مش مال دفلوك. هذا كفو. لا يا خسير. خلنا نعطيه four wheel. ايوه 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 okay okay. والله وساحب hand brake وحالتي الله وقام محركة واني ساير افزع. افزع مين والناس نايمين. بس والله النذيب الصراحة. تصدقون احس ممشى احسن من ذاك. بعد انا ترى ما شفنا شوف الخريطة في طلعات خطيرة. اهم شيء ما اطيح مكان وتوهق. تعال تعال تعال. والله تصدقون سواقته طيبة هذا. هذا الاولي. تعال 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 استهبل عليه تعال. والله يمشي هذا. والله ما حد قال لي اتكلم. بوب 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 يا عيال. والله والله كفو النيسان. كفو بعدي والله. اح انا لازم امدح. ولا ماشي سيده بعد ها. يقولون اول مرة اسوق في الظروف الصعبة. اصلا اكبر غلط واحد يسوق بالطريقة هاي. لحظة لحظة خلينا على ال reverse. هذاك ما قدرت ارجع في reverse. ها شو بيسوي؟ ليلة الانجليزي. روح روح غير ان لبسه غتر وعقال. روح أوب. لا لا مش غتر وعقال هذا. هذا منتهي. هذا منتهي. منتهي. لا يا جماعة اللي بعده. لا انا اليوم بس ابغى اراويكم يعني كيف الوضع يعني بس. وين النياسين؟ وين النياسين اللي هني؟ رقم واحد. رقم 3 و4 لازم يطلعون في الخريطة، ليش ما يطلعون؟ يهبلون علي هايين؟ ايه لا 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 هذا مو بشغل، sorry sorry. ايوه ما اهم شيء ما ننسى hand brake. ايوه الحين عاد اللي بروحه طاح. والله هذا احسه مرفع اكثر عن اللي قبله. ما قدر سلتر. كفو. بس هذاك وضع ثاني هذاك. وحتى الدعامية غير. ذاك توربو عين عينك. خلينا نسير لهم هناك ونشوف منو بيوصل زيادة. لازم نحصل حل للأزمة هاي. اشغل دفلوك وافتك وال wheel على اساس يمشي عدل. نفس اللي قبله. بعدها ترى اول ما نزلت اللعبة جيت نزلت نياسين، قلت اللعبة هاي فيها نياسين، فيها شيء، خلينا نشوف كيف علوم التطعيس، علوم الامور، علوم التقطيع. خلينا نصير نشوف نونس الربع شوي، نجرب نياسين ورا، يمكن نجرب اوب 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 اوب. بعدي والله، والله بعدي، بعدي والله. ما يقولكم ما يشوف الرمى ريال، روح قول له اخو العيال يمشي. انا اتحكم بالكاميرا عدل، بس والله الصراحة graphics اللعبة مش طبيعي. ما توقعتها بالطريقة هاي. يعني في حد كتب لي قبل خليني اجرب اللعبة، وهذا قاعد اجربها على ال keyboard، بعدني ما جربتها على ال simulator لان ال setup شوي جايب العيد فيه. اح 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 اح. هذاك ما غاص بالطريقة هاي ولا تصدقون يمكن لاني حفرت في ذاك جبت العيد حق هذا. على جنب. شوف الحين تعلمنا الشغلة. هلا هلا ابوي، هلا هلا. لا وهذا بعد يشيل العيال اخر شيء. لا مش يشيل العيال هني، لا ما يشيلهم هذا. سير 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 النيسان. وصلوا والله شيء خرافي. بس نحن ما عندنا طين، ابى map. نزلت map رمل، وهذا كان المفروض يكون map رمل، المفروض ما يكون طين، لكن للاسف يعني. هلا ابوي، هلا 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 هلا. والله اجتاز بنجاح. هلا بنوقف هني، هذا بنقول ناجح. هذا فيديو خفيف مال تعريفي على المكان، بس نتعرف على المكان، نشوف اللعبة، لأن أنا بعدني والله ما لعبتها. هذا أخذ له لفة، هذا وصل ناجح، ناجح في الامتحان. شوف الحين الفتك اللي كأني سمعت أنا صوت توربو في الفتك هذاك. وين صار الفتك؟ أنا كأني سمعت صوت توربو. Look for wheel and brake. سمعت توربو. اوه يو. يسر. خله single، خله single. اسمع. اذا توربو اصلي ما يحتاج، مسكين حاله. اسمع. هلا ابوي، هلا هلا. اسمع، انا والله مستمتع يعني، ما ابغى اخرب المتعة عليكم. دقه four wheel هني شوي، يمشي والله، يمشي سيده، ما في حيله والله. انقل. هلا ابوي، هلا هلا. النيسان توربو ذكرني. اوه احس اني بمشي فيه وايد. هذا باله لفه، اعطى four wheel يمشي، بس انا ما ب four wheel. هلا single. هلا هلا. لا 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 لا، اخو العيال. اوه مشى الحال. ترى قاعد تشوفه stunt driver يعني. ولا نصير والله single طلع فوق. وشل مع الشير كله. هذا اللي يلعب single. انا هايد مع لازم يمر من عنده غلط. ضرب تحية للتوربو. Okay انا اسف. ضرب تحية للتوربو يا انك single. Okay يمكن لازم four wheel. ابى اجيب العيد للتوربو. تعال single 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 single. لازم four wheel هني والله. الليلة اول ما تطلع single. هني single يمشي. خلينا نشوف، لحظة لحظة، يمشي single هني. كفو كفو، دير دير. four wheel four wheel بيطير، ما عليكم. نعم انه يطير four wheel. هلا ابوي، تعال تعال. single single single، كل شوي اقول single وارد احط four wheel. هذا مش عدل الصراحة. ليلة توربو من الدقة four wheel يروح. كفو. لا لا لا، الموضوع يباله تحدي مع الربع هذا. يباله ندخل نحطمهم تحطيم. اوه سلام. الله عليه الله عليه، اقول لك يخسي يروح. هذا القار ما يشوف القار. ما دشيت مكان صعب. نقول له نقول له العبه العبوه. خلنا نلعب خلنا نلعب شوي. مثل ما ندعم التوربو. اوه اشوف سيارة هني، مال منو هاي؟ خلنا نشوف لحظة. يا ليت انا في Grand Theft Auto لو منزل. هاي شو؟ لحظة لحظة، خلنا شوي شوي، دقيقة بس، دقيقة. شو السيارة هاي؟ okay. حليلة. حليلة ذات المدرس. من التوربل هذا. مسكين. انا ما اسمع شيء من صوت النيسان. ول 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 ول. مسكين حليلة. هذا كيف وصل هني؟ انا ما بند سيارات بس اخليها واروح. اوه تعال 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 تعال، بغرز هذا. هذا على الشارع يلا يقدر يمشي. هلا بخليه هذا هني ديكور. ما اظني بيطوف هالمكان. ما بيطوف. ورايا وين نيساني؟ ها. هل نوصل هذا النيسان؟ لا، هذا هذا هذا. ها ثلاثة ثلاثة. عليه التوربو، تعال. خلنا نشوف عدادة من داخل كيف. والله ما هو بعداد بس يلا. اسمع اسمع التوربو. وقف انت، خليك بعيد. ام التوربو هي احترمه. علي لا مغرز. نقدر نقلصه؟ ولا ما نقدر؟ والله ما اعرف وايد عن اللعبة، انتم لازم تخبروني. اوب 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 اوب، ما اشوف شيء. تعال تعال، خلينا ندق باص شوي. يا سلام، من برا كيف الوضع؟ لا تمام. تعالوا بندق بويها هني. الليلة reverse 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 reverse. مراية جانبية ما تشتغل، ما في يشتغل. تعال تعال، خلينا نشغل ال wheel عيل. هذا كله single ترى من الصبح. ها اسمع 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 اسمع، احلى احلى. هذا الحصان مخرب. بيطلع ما بيطلع، بيطلع ما بيطلع. وين ليش منزل راسه هذا؟ من شو خايف؟ شوفوا الكراسي كلها خايسة داخل. جواز شوفوا. هذا وين والفتك وين؟ تعال تعال خذ عيال روح فيه، ما تشوف شيء زين. الخشب ولا اظني يساعد حق الموتر يمسك. شو هالمكان هذا؟ اوه يا عيال، سويت من تحدي نياسي لمغامرة الفتك. دمج. تعال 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 تعال، بنسوي شارع جديد. تعال شارع جديد. ليلة. نعم، هذا اللي عندنا نيسان وين يوصل؟ شوفوا شوفوا بعادي والله، بعادي بعادي. اوه زين. يا سلام، انا مش يتنظف اذا دخلت المي. كيف اغسلها زين؟ مو بوسخ الا اللي بعده. انزين يا جماعة، انا ما بطول في الحلقة، بس هي كانت يعني نسولف عليكم شوي، نشوف النياسين ونشوف شو رايكم في اللعبة هاي. لا تنسون تدون ال comment تحت، ومشكورين على المتابعة والدعم الدائم. المهم شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسون like share subscribe.